السلام عليكم. عليكم السلام. اش كديروا؟ حنا كنقادو الخبز الكشافه ديال المعسكر ديالنا. ها انتم كما كتشوفوا عندنا هنايا الخبز ها هو كيفاش كيخرج. المهم هذا هو كيتسمى، هذا اللي هنا هو كيتسمى بالقدرة ولا كنقولوا ليها جفنه ديال الخبز، كنقادو فيها الخبز صافي. مزيان تبارك الله عليكم. وانتم شنو؟ قيسال؟ سير والله. السلام عليكم. بشحال داك الخبز؟ ها؟ كنطيبوه بالزايد المخوي. مزيان. كي داير داكشي بعدا مزيان؟ نعم مزيان. عطيني داك الزيت، عطيني داك. صافي يلاه جمعوا على الغبرة داكشي دابا. يلاه. نتوما هاد الحطب هذا مازال شنو؟ انت مازال فين وصل داكشي؟ كيطيب. يلاه يلاه.